هي بسرعة. هنايا برودكت اندكس سويت سوكسي اللي هو برودوي سوبريمي، يعني البرودوي سوبريميناه. فاللي بغيت انا نهز غير هاد الريكويست ديال يعني ديال الفاليداسيون ديال لي شون، حيت هي اللي غادي نخدم بها هنايا حتى في الابديت. فدابا ملي غادي نلقى البرودوي فغنتيستي واش جاني الفايل، يعني واش الفيشي كاين. فغنقول if request وغنقول هاز هكذا، غنعطيها فايل يعني واش كاين الفيشي اللي هو فايل. يعني الا قررنا اننا نديرو الموديفيكاسيون ديال ليماج فغادي يعني نتيستيو واش كاينه ليماج. الا كانت غادي نريكوبيريو ليماج ونديرو لها الابلود. وهنايا في البرودكت برودوي فايل غادي نبدلو السمية، وغادي نعطيه في السمية نيم. هي هاد النيم هذا، هي هاد النيم اللي حددنا هنايا. فهنايا راني غلط برودكت هكذا. فإلا لقينا قلنا إلا قررنا أننا نديرو الموديفيكاسيون ديال ليماج فغادي لاخر فغادي نديرو الابلود ليماج وغادي نزيدوها. وإلا قررنا أننا يعني منديروش، يعني الفورم ما جاني منها والو، يعني جات خاوية، يعني ما كاين لا ايماج لا والو، فغندوزو مباشرة للموديفيكاسيون. الموديفيكاسيون مادام أننا كريينا لانستونس، يعني من كريينا هاد البرودوي الآخر لوبجي من لا كلاس، فغنجي هنايا وغادي ندير برودكت وغادي نعطيه النيم. هنايا النيم التايتل غيساوي لنا التايتل. فنفس الشي هنايا غادي نسوبريمي، يعني باش بلا ما نضيع الوقت غنبدا كنعاود بحال الوقت. هنايا بادي، هنايا ديسكريبشن هنايا بادي، هنايا كاتيجوري تيري ايتي، عندي هنايا شي او زايدة كاتيجوري ايتي. هنايا كاتيجوري، هنايا شنو خر مازال برايس، هنايا برايس. هنايا صافي هادشي اللي كاين. قلنا ليماج الا كانت غندوزوها مكانتش مغندوزوهاش. فغنجي هنايا بوان فيرغول، وهنايا بوان فيرغول، وهنايا بوان فيرغول حتى هي. فغنجي غندير برودكت هكذا، وغندير ابديت هكذا، يعني غنموديفي. فأنا موديفيز دابا نريتورني لوتيليزاتور لاباج اندكس، نافيشي ميساج ديال موديفي. فدابا راني في الاندكس، باش نافيشيو داك الميساج ديال يعني ديال السكسي. فغنجي لهنايا فوق الكارد وغادي نافيشيهم. فغندير اف الا كانت عندي سيسيون دو بوان كات، يعني الا كان عندي الميساج اللي هو سكسيس، فشنو غادي ندير؟ غادي نافيشي الميساج. هنايا اند اف، هنايا غادي ندير div بوان alert بوان alert alert success هكذا. غادي نجي لهنايا وغادي نافيشي لاخر السيسيون اللي هي هاد السيسيون هادي، غنزيدها هنايا. وهنايا ماشي get وإنما has، يعني إلا كانت فيها سكسي فغنافيشيوها. فدابا غادي نجيو نعاودو نديرو واحد الاكتواليزي. دابا ملي غادي ناكتواليزي غادي نفترضو اننا بغينا نبدلو الكاتيجوري، نديرو الكاتيجوري اللي هي مثلا ليفر. هنايا نديرو له updated في التايتل،
وهنايا كذلك updated. وهنايا البري فاش البري ما عندي مافيشيش هنايا في الايديتس. فين هو البرايس؟ بلاصة ما نديرو الفاليو فزدناها غير على برا. هنا الفاليو اللي هو البرايس، فماشي مشكل بلا ما نعاودو ناكتواليزيو باش ما يتافيشوش، باش ما نديروش الوقت. غندير 7500 مثلا. غنبدل ليماج، غادي ناخد شي ايماج وحدة اخرى اللي هي هاد الايفون هذا. فكنظن بانه نفس التليفون. بي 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 ما عنديش انا التصاور هنايا بزاف، نضطر انني ناخد شي تصويره كما كانت من هنا. ندير فاليدي. فدابا مني غادي نفاليديو يعني غادي نديرو لا موديفيكاسيون. فنعينو على ما دوز الموديفيكاسيون حيت تقولي نصبرو صافي على ما يدوز. ربما كاينة شي ايرور واقيلا، انا معرفتش داكشي. شنو هي ليرور؟ شنو قالك؟ الروت، مشكلة في الروت. واخا واحد الدقيقة نجاوب على واحد الميساج ونعاود هنا. سي بون صافي. قالك تزيدي المشكل في الروت. برودكت واحد، حيت دابا خصني نجي للروت هنايا وغادي نزيد ماشي مشكل. عندي انا ديزا البرودكت هنايا، فغادي نلقاو نفس المشكل حتى في الموديفيكاسيون. فيعني باش نتفاداو في السبريسيون، باش نتفادى هاد الاشكال هذا، غنجي نهز هنايا هاد البوست هذا وغنزيدو هنايا. فغندير برودكت هكذا، برودكت، والبرودكت غادي يكون عندو اي تي هنايا. نجي لهنا وغندير ايديتس. فهنا ديما يعني كيوقع لي مشكل وما زال يعني مازال معرفتش علاش كيوقع هاد الاشكال هذا. غادي نعطي ابديتس. كيوقع كونفلي ما بين لي روت، ما بين شو ما بين شو الدالات والابديت والانرجسترومون. كيوقعو بزاف ديال الاشكالات. فحنا باش نتفاداو هاد المشكل هذا نديرو كيت، وهنايا ديليت، وهنايا ديستروي. ديستروي ولا خليه بوست، حيت راني داير انا في الفورم ميثود بوست. هنايا ديليت، وهنايا ديليت، وهنا برودكت كنترولر ديستروي، وهنايا برودكت ديليت. فغادي نعاود نرجع فين عندي الاندكس، وغادي نبدل غير الاخر، غير لي روت. هنا بلاصت هذا ندير برودكت ديليت، وفي الفورميلير اللي هو هذا غادي ندير فين هي هذيك برودكت ابديت هنايا. فنعاود دابا نديرو واحد سلاش إيديتس، فهو عطاني دابا. غادي نبدل الكاتيجوري، مثلا قلنا نردوها ليفر. هنايا ابديتد، هنايا ابديتد. هنا هو مافيشي 7999، نديرولو مثلا غير 7500. والإيماج نبدلو ليماج، نديروها شي إيماج أخرى، نديرو فاليدي. فوردني الاندكس، هي ليماج ولات تويوتا ولا كليو. هنا 7500، وهنايا ايفون ابديتد، وهو برودوي موديفي. فدابا نفترضو انني بغيت نسوبريميه، وغنكليكي على سوبريمي. فهو عاود ردني برودوي مهم سوبريمي افيك سوكسي. فقط نسيت الميساج. هنايا فين هو سوكسي، هنايا لا برودوي بلاصة ما ندير سوبريمي درت سوكسي. سوبريمي
فهذا هو يعني حنا يعني البارتي د الادمين نقول ساليناها، فهادشي اللي كاين فيها. فشنو بقى لي دابا غير ندوز للبايمون، يعني مني نزيد يعني البرودوي ديالي ولا نزيد البرودوي في الباني، فبقى لي غير نزيد البايمون. وهادشي اللي غادي نشوفوه يعني في الجزء القادم، غادي نشوفو شنو كيفاش غنديرولو. فما تبخلش علينا بجيم بارطاجي، ونشوفو في الجزء القادم فين غادي نشوفو يعني البايمون، غنزيدو البرودوي في الباني وغادي ندوزو يعني للبايمون. نشوفو الجزء القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.